أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا نور يا حق يا مبين، أكسني من نورك وعلمني من علمك وفهمني عنك وأسمعني منك وأبصرني بك إنك على كل شيء قدير. يا سميع يا عليم يا حليم يا علي يا عظيم، اسمع دعائي بخصائص لطفك آمين آمين آمين. أعوذ بكلمات الله التامات كلها من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات كلها من شر ما خلق. يا عظيم السلطان يا قديم الإحسان، يا دائم النعم يا باسط الرزق، يا واسع العطايا يا دافع البلايا، يا حاضرا ليس بغائب يا موجودا، يا موجودا عند الشدائد يا مجمل السر، يا خفي اللطف يا لطيف الصنع يا حليما لا يعجل، يا جوادا لا يبخل اقض حاجتي برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك المخزون، باسمك المخزون المكنون السلام المنزل القدوس المطهر الطاهر، يا دهر يا ديهار يا ديهور يا أزل، يا أزل يا أبد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، يا من لم يزل ياهو ياهو ياهو، من لا إله إلا هو يا كان يا كينان، يا روح يا كائن بعد كل كون إهيا أشراهيا آذوني أصباء يا مجلي عظائم الأمور، سبحانك على عفوك بعد قدرتك، فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو
عليه توكلت وهو رب العرش العظيم ليس كمثله شيء وهو السميع العليم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين